انا كجيمر محنك، يعني لعبت مئات الالعاب وكل الانواع، وصعب ارضاء ذوقي العالي الراقي. يعني كل الالعاب اللي انا بلعبها بديها 3 من 10 0 من 10، شبه الميمز اللي بشوفها من متابعيني الاعزاء اللي بموت فيهم كده. المهم مفيش حاجه فعلا بترضيني الا لعبتين بس لعبوا في مشاعري واثروا على نرجسيتي الساميه الوقحه، لدرجه اني تنازلت وعطيت الاثنين 10 من 10، ولحد دلوقتي بيقفوا على قمه الالعاب عندي. ومفيش لعب تانية قدرت تتخطى المستوى ده. يعني الاثنين كده اخدين 10 من 10، بعديهم جي تي اي 5 اخدت 5 من 10، مع اني عيدها اكتر من 80 مره بس ما اديتهاش 10 من 10. ابو تقل دمه اهو. سو ليتس دو ات، ليتس سي ايه هما اللعبتين اللي خدوا 10 من 10 مني. وبالمناسبه دي بنستريم كل يوم على تويتش الساعه 9، فما تنساش الفولو هناك، وكمان ما تنساش اللايك والسبسكرايب هنا. We have been here before. We watch your petty world slumbering. You cannot defy the cold of our steel. You can only surrender. اللعبه الاولى واللي غيرت نظرتي عن عالم الالعاب المفتوح والانشطه تماما، اللعبه اللي مفيش يوتيوبر تقريبا الا طبل او اتكلم عليها، ذا ويتشر 3. ويتشر 3 مش لعبه، ويتشر 3 ده عالم سحري بيسحبك جواه، عباره عن ايسيكاي كامل وانت البطل. وعشان تخش العالم السحري ده كل اللي انت محتاجه شاشه. اللعبه دي يا جماعه كل حاجه معموله فيها بيرفكت، من اول الزعماء للانشطه للمهمات للنظام القتالي للان بي سيز، حتى كل حاجه معموله باتقان رهيب. مش فاهم ليه تعبوا نفسهم وركزوا على كل حاجه عشان تطلع بالاتقان ده. اول ما شفت فيديوهات لويتشر 3 وشفت كميه التطبيل والكلام الايجابي استغربت وخفت بصراحه، لان اي حاجه عليها هايب غالبا عمرها ما عجبتني. واللي زاد التيم بله لما شفت جرافيك اللعبه والتصميم الشخصيات قبل ما العبها، ساعتها قلت بالظبط. وده اكتر مثل يثبت لك مقوله اوعى تحكم على الكتاب ابدا من غلافه. المهم اخيرا جه وقت اني اجرب اللعبه فيه بعد صدورها باكتر من 6 سنين، يعني 2021 كده، وكويس اني ساعتها خفضت توقعاتي. المهم اجي العب من هنا والاقي اول مهمه بتقول لي روح للقاره المتجمده، وعشان تروح القاره المتجمده دي لازم تجمع 1000 عمله، وهم مديني 3 عملات بس كبدايه. فهنا انا المهم بعد عمل مهمات كتير واشتغلت في التجاره، واحسن حاجه لما كنت بقتل قطاع الطرق، وكمان كنت بحصد غنيمتهم وبيع عتادهم، وبعد قتل الوحوش وصيد الاشباح والاطياف والانخماس في العالم السحري ده، اخيرا قدرت اجمع ال1000 عمله. بعد كام؟ بعد 30 ساعه لعب متواصل من غير نوم او من على الجهاز. قد تكونوا فاكريني ببالغ، ولكن لا، الوقت انا ما حسيتش بيه فعلا من كتر ما انا كنت منغمس في العالم ده. فعلا ما اتحركتش من مكاني لمده 30 ساعه متواصله، لدرجه ان الدش بتاعي اشتكى من قله الاستخدام. اللعبه شبه كل العاب العالم المفتوح اللي بزهق منها في ساعتين بس، وفي نفس الوقت مختلفه تماما عن كل العاب العالم المفتوح، لان كل الالعاب دي غالبا كل حاجه فيها مكرره. يعني روح هنا اقتل دول، جمع دول، اضرب دول، وموجودين في خريطه اكبر من مساحه روسيا بدون ذكر اسماء. يعني العكس تماما في ويتشر 3، كل مهمه فعلا حاجه مختلفه عن الثانيه، وبيخيروك كمان يا تعملها او لا. وكمان في تغييرات جذريه وغير متوقعه بتحصل في المهمات، فتصدقوا ان المهمات الجانبيه بنفس مستوى مهمات القصه؟ لا، وفي مهمات جانبيه كمان بتاثر على مهمات القصه، وكمان بتاثر على النهايه، سواء نهايه سعيده او حزينه مضحكه او غريبه. ده غير الوحوش الاسطوريه اللي بتحسسك بتوتر من اصواتهم البشعه وشكلهم الغريب، شبه الجريفن او التنانين في السماء او السايرن والدراونر في البحر، او كل بقى انواع الوحوش المريبه في البر. اللعبه حرفيا اول لعبه تجبرني ان انا ادرس فيها واحترفها، وكمان ان ادرس كل انواع الوحوش واقرا عنهم واعرف ايه هي نقطه ضعف كل وحش، وكمان الزيوت اللي تنفع معاه. لان ببساطه لعبتها على اصعب صعوبه، كعادتي في اي لعبه بلعبها بعملها على اصعب صعوبه، بستغرب ليه انا بموت كتير في الاخر. بس العكس تماما هنا مع ويتشر 3، لانها فعلا بتكافئك بقوه مرعبه لو درست وعرفت تستعمل مهارتك بشكل جيد. المهم بعد اول 30 ساعه لعب، وبعد ما جمعت ال1000 عمله الذهبيه من كل مهمات القصه ومهمات الويتشر لصيد الوحوش والمهمات الجانبيه، جه وقت اخيرا ان اروح القاره المتجمده سكيليجا. Finally, a worthy opponent. واول ما دخلنا على القاره الساحره المتجمده دي، اتفاجئ ان قلبي نبض بسرعه شديده من الترقب، وتنفسي بقى بطيء، وشعر ايدي كله واقف من عظمه ما سمعت في اذني، مصاحبا لمشهد القاره المتجمده قدامي. اللحظه دي ممكن ادفع فيها فلوس عشان اعيشها تاني، كاني فعلا اتنقلت من بلد لبلد، انواع مختلفه تماما من البشر ووحوش الجليد، وكمان في فايكنجز، هذا احلى شيء باللعبه، وقصر الملك اللي بيحكم القاره كلها على جبل متجمد. والمهمات هنا مختلفه تماما عن بلاد نوفيجارد، والاحسن كمان ان انت بتتحكم في مصير المملكه دي وتختار مين هو اللي يحكم من الخلفاء. وطبعا انا اخترت الاخت، مش عشان سمب لا سمح الله، لا، عشان الاخ ده كان غبي فشخ، وواحد تاني كانت امه خاينه وحولت كل اصحاب النفوذ في المملكه من الفايكنجز لدببه عشان تسهل امور حكمه وكده. وانا طبعا اللي
اضطريت اقتل كل الدبابه دول بنفسي بالعافيه. فما كانش في غير الاخت دي هي الوحيده اللي كانت بتفكر، والحمد لله فكان اختياري كان كويس. وعشان اكد لكم ان انا مش سم، القصه بتخلي جيرالد يختار حبيبته سواء كان من الاخت دي او من الاخت دي، وانا طبعا بقى اخترت ولا واحده من الاثنين. احنا ناقصين قله ادب يلا انت اهو. انا جاي ابيد وحوش، ادمر ممالك، اهزم جيوش، فاضيين احنا لقله الادب بتاعتكم دي. وبعد ما خلصت كل مهمات المملكه المجمده اخيرا لقيت البنت اللي انا كنت بدور عليها من اول القصه، واللي القصه اساسا قايمه على البحث عنها، وهي سيري الويتشر الثاني المفضل عندي في اللعبه، واللي اللعبه بتخليك تلعب بيها، واللي اسلوبها مختلف تماما عن جيرالد. يعني الاختفاء والظهور المفاجئ بتاعها ده كمان بتهيل لوحدها من غير اكل لو سبتها فتره من غير ضرر، ده غير الفينش بتاعها. اوف. وسيري دي اهم شخصيه في حكايتنا، اهم مني انا شخصيا، لانها تمتلك القدره على تدمير عوالم بحالها. وبسبب القدره دي بالذات مجموعه الاشباح الاسطوريه واقوى اعداء في القصه اللي هم الوايلد هانت، وهم عباره عن اشباح بتخرج من طيف جليدي، شكلهم هيبه ورعب. وبصراحه الزعماء بتوعهم لما فايتهم كانت من امتع المعارك واكثرها توتر، لان ما لهمش اي نقط ضعف او زيوت بتنفع معاهم. الفايت بيبقى عباره عن منك انت وهو 1v1 رجل لرجل، وكان تحديهم بصراحه من امتع الحاجات اللي في اللعبه. ده غير الحرب الكبرى اللي قامت في كار مورهن اللي ما بيننا وما بين جيوشهم، واللي بصراحه نهايتها كانت صدمه بالنسبه لي وخلتني حاقد على الوايلد هانت اكتر وخلتني كاره قائدهم. حد ليه شوق لحاجه، ولكني برضه مديله الريسبكت اللي بيستاهله بصراحه، لانه شرير هبه وفخامه، وانتوا عارفيني انا مايل للشخصيات الشريره اكتر من الطيبه. المهم بعد اكتر من اسبوع من اللعب المتواصل وب100 ساعه لعب كامله قدرت اختم ذا ويتشر 3 بكل الانشطه بكل المهمات بكل الكنوز 100%. بعدها بصراحه ما اخبيش عليكم اكتئبت وفقدت الشغف شويه للالعاب، لان مفيش لعبه اشبعت رغبه الجيمر اللي جوايا زي ما عملت الاسطوره دي. كلمه اعظم لعبه لعبتها في حياتي مش كافي الوصف اللي عشته هنا، وصعب انه يتكرر تاني، او كنت فاكر كده لحد ما جت Red Dead Redemption 2. What about loyalty to everything? You've been loyal. I've been loyal. Look what that cost. You know, all that ever mattered to me was loyalty. It's all I knew. It's all I ever believed in. Well, not anymore, John. تاني لعبة في حياتي اديها ال10 من 10، وغالبا هتكون الأخيرة رغم إنها مختلفة تماما عن ويتشر 3، وبيتهيألي إن كله لازم يلعب Red Dead Redemption 2 حتى لو ما كنتش جيمر بالمناسبة. Always was a good thief. That you was. Go on, get out of here. Red Dead 2 هي عبارة عن قصة عظيمة لأعظم بطل في تاريخ الألعاب من وجهة نظري أرثر مورجان، لجيم بلاي عظيم لعالم مفتوح من أجمل وأروع ما قدمت الصناعة. Red Dead Redemption 2 يا شباب هي اللعبة الوحيدة التي جعلت الشيطان كاريكا سينسي يبكي. أيوة اللعبة أو الحاجة الوحيدة فعلا اللي خلتني أعيط، و3 مرات مش مرة واحدة بس بالمناسبة. أي نعم لما خلصتها افتكرت إني عيطت في حاجة كنت مش ببقى طايق نفسي وبقعد أشمت فيا، ولكن لما افتكرت أنا عيطت ليه بسامح نفسي بصراحة، لأن مش أنا الوحيد اللي عيطت في اللعبة دي. اللعبه بتاخد وقت كبير جدا عقبال ما تبدا القصه صح، قعدوا يفرشوا للقصه والشخصيات وخدوا وقتهم على قد ما يقدروا في الاول. فعلا ساعتها كنت حاسس بملل كبير وكنت فاكرها سلبيه للعبه. Feel anything? No. وتصدقوا لو قلت لكم ان انا كنت همسحها ساعتها وهديها كمان 0 من 10؟ ايوه Red Dead 2 العظيمه كان الكلاون هديها 0 من 10. Just, well, we can talk about what we're gonna do. Okay, or you can hit that. Yeah. I don't know. All right. كنت عامل شبه الميم اللي الراجل كان بيحفر وما وصلش لسه للالماس ده، ولكن كويس اني كملت لاني اكتشفت بعد كده ان هم كانوا لازم فعلا يعودونا على الشخصيات، وان البدايه كانت لازم فعلا تكون بالشكل ده. الموضوع باختصار ان لما فعلا اللعبه بدات بقى بجد وانا خلاص اوريدي عارف مين دول وبيعملوا ايه وايه هي اهدافهم، قعدت بقى شباب وخلاص الكرسي كان بيسيب لي عشان مش بقوم من عليه. اول ساعتين في اللعبه خلصتهم في يا دوبك يومين وبالعافيه، ولكن ال 15 ساعه اللي بعدهم خلصتهم في قعده واحده بس، وكان لازم انام ساعتها عشان كان عليا كليه الصبح. اللعبه سحبتني جواها زي ويتشر 3 بالظبط، حياه الكاوبوي المحمسه، الانشطه الموجوده في كل حته، المهمات الجانبيه اللي مستواها تفوق على مستوى ويتشر 3 لان فيها مشاهد واحداث ساعات بتقطع نفسك، ودي المهمات الجانبيه. اما بقى بالنسبه لافضل مشهد بالنسبه لي في القصه لحد دلوقتي هو المشهد ده وانا والعصابه رايحين نخلص على عيله بحالها. اول 4 شباتر فعلا كانوا قمه العظمه والحماس، ده غير الافعال الشريره اللي انا كنت دايما بعملها، يعني ما كنتش بعمل خير خالص، وكنت بقتل وبدبح وبعذب الناس وارميهم قدام القطر، وكنت عمال اتكسك على كل افراد العصابه بتاعتي لحد ما كانوا بيمسكوني يكرشوني بره المخيم بتاعهم. كنت عايش حياتي كاني بلعب GTA بالظبط، وكنت متعلق جدا بشخصيه ارثر الباد بوي اللي ما كانش حد قادر عليه، وكنت عمال اقول يا كوكب ما جابش راجل غيري، لحد ما جت اللحظه اللي مش بس مفصليه في طريق ارثر بل في طريقي انا كمان. The many things we learn, the building of a shrine,
لحظة إصابة أرثر بمرض السل ومعرفته إنه هيموت قريب بسبب المرض ده. You got tuberculosis. I'm really sorry for you, son. It's a hell of a thing. What do you mean? You're real sick. It's a progressive disease, and you'll be... Now, the best thing is rest, and getting somewhere warm and dry, and taking it easy. Now, is that possible? Sure, I can just take my winters in my country club in California. No, it's not possible. Well, like I said, I'm real sorry. Yeah, well... No! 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 هنا انا ما اكدبش عليكم وقفته او بطلت لعب كده لمده 10 دقايق من الصدمه، كأن فعلا حد من عيلتي هو اللي هيموت من كتر ما عشت مع ارثر لحظات كتير قوي واتعلقت بيه ساعتها. كمان ظهر قدامي ساعتها شبح الثعلب واللي بيعرفني ان طريقي سيء وما ينفعش اكمل في افعالي الشريره دي. ساعتها انا قررت ولاول مره انا الشخص اللي مش بيهتم الا بنفسه فقط اني اساعد الناس وبجد المره دي كأن انا اللي هموت. يعني واحده مخطوفه من عصابه اروح انقذها، شحات بيموت من الجوع اجيب له اكل وادي له فلوس، الاخت اللي في الكنيسه اللي بترعى اليتامى ومش عارفين يعملوا ايه اجيب لهم اكل وفلوس واتعرف على الاخت وما اخليهاش تحتاج اي حاجه. انت مين يا؟ حرفيا كان ناقص اصلي بيهم جماعه في اللعبه من كتر الخير اللي عملته ورفع مستوى الشرف بتاعي. حتى في العصابه اقرر ابعد عن كل الناس الوحشه واللي بتعمل شر واروح اساعد فعلا الناس الطيبين واللي عايشين لغيرهم، لحد ما جت اللحظه دي لما ارثر ودع الاخت وقال لها الكلمه دي. I guess I'm afraid. There is nothing to be afraid of, Mr. Morgan. هنا فعلا كانت اول مره اعيط في حياتي الاجراميه الشنيعه، حاجة تقطع القلب. بالنسبه بقى للجيم بلاي سواء الرايدنج على الحصان او الايم كانت حاجه اسطوريه وتخليك تدمن اللعبه، خصوصا لما تضرب على الاعداء وتلاقيهم فعلا بيتاثروا بكل طلقه وبكل حاجه بتعملها فيهم. ولكن كل كوم الجرافيك الاسطوري الخيالي كوم تاني خالص، سواء في المدن او في الطبيعه او الصبح او خصوصا بالليل. تحفه فنيه بكل ما تعنيه الكلمه من معنى. وبعدين بيجي الشابتر الاخير واللي فيه للاسف زعيم العصابه داتش، واللي بعتبره تاني احسن شخصيه في القصه لانه بصراحه عنده كل مقومات الكاريكا، يعني واطي مش بيفكر غير في نفسه، الناس كلها بتحبه وبتسمع كلامه رغم انه واطي، ده غير انه بيحب شخصيه رهيبه جدا بصراحه. وكمان ده يعتبر صديق عمر ارثر ويعتبروا هم اللي مؤسسين العصابه اساسا، وزي ما قلت داتش ده هو السبب الرئيسي في تفكيك العصابه. المهم بعد ما جيت اعمل مهمات الشابتر الاخير جت مهمه كده اثرت فيا تاني، اللحظه القذره لما ارثر بيروح ياخد الفلوس اللي العصابه كانت مسلفاها لاحد الشخصيات في اللعبه، ولكنه بيتفاجئ ان الشخص ده واللي اسمه ارثر برضه بالمناسبه مات بسبب كتر الشغل عشان يرد الفلوس للعصابه. فارثر بيروح بيته بيلاقي مراته وابنه بس، واللي بيلاقي حالتهم تصعب على الكافر الصراحه. فهنا انا وهو بنتكسف جدا بس بقرر برضه بقول لها هاتي فلوس العصابه. فهنا الست بتبص لنا باستحقار وخوف وبتقول لنا انت تبع الناس القذره دي على حسب يعني، وبتخش فينا شمال على طول بصراحه. You want my boy's shoes? You want the food out of our bellies? What little there is? You want me to lie down for you? No. Arthur gave everything to pay your bills. Everything. And now there's some fellas coming to take the house. There ain't nothing left, mister. فهنا انا وارثر بصراحه بنحس بالخجل ما اكدبش عليكم. I just wanted to say the debt's canceled and here, take this. It won't bring your husband back, I know. You need money and I don't. Well, you're a good man. I just wish you'd done it before he worked himself into the grave. But you know, maybe you and your friend that lent him the money could do things differently. Like, not threaten a man. Excuse me. I'm sorry, ma'am. I really am. هنا لسبب ما انا عيطت تاني مش عارف في ايه، اخر شابتر ده تقريبا قلبت شوربة عياط. وبعدها ارثر بعد ما بيمشي كل افراد العصابه الطيبين وبيهربهم بيشتد عليه المرض وخلاص بيكون في اخر مراحل حياته، فبنقرر انا وهو نرجع نواجه باقي افراد العصابه المجانين وسط اغنيه اسطوريه محركه للمشاعر واحنا راكبين الحصان لاخر مره. هنا ارثر بيشوف كل شريط حياته وكل الحاجات اللي عملها ولحظه اقل ما يقال عنها اسطوريه. Well, you're a good man. I just wish you'd done it before he worked himself into the grave. المهم بعد فايتات كتير وارثر ينجح انه يهرب صديق عمره التاني جون مارستون، وبعد معركه طويله جدا مع خنزر شخصيه في القصه واكتر واحد انا مش بطيء شبه مهيت وكده واللي هو مايكا بيل طبعا، بيقعد ارثر على جرف الجبل مع لحظه شروق الشمس وبيلفظ انفاسه الاخيره. وهنا انا
ريد ديد ريديمشن 2 دي مش لعبه، دي فن وعبر مفيده ليك انت شخصيا في اسلوب حياتك. روك ستار مهما عملوا من العاب سواء جي تي اي 5 جي تي اي 6 او جي تي اي 7 حتى، ستظل ريد ديد ريديمشن 2 هي تحفتهم الفنيه بالنسبه لي 10 من 10. وبس هي دي قصتي مع احسن لعبتين لعبتهم في حياتي لحد دلوقتي. يبقى قول لي انت ايه هي افضل لعبه لعبتها في حياتك يا جيمر تحت في كومنت، ولا تنسى ان تكون عامل اللايك والسبسكرايب. وشكرا للجميع وسايونارا.